السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد ديمونستراسيون صغيرة concernant liaison entre la gestion commerciale et l'e-commerce au niveau ديال les commandes, soit les commandes validées ou les commandes en attente. أول حاجة غادي نديروها غنمشيو للجيستيون كوميرسيال pour consulter les quantités. غنبداو comme exemple Acer V7. غادي نشوفوا stock عندنا 980. Après, غادي نرجعوا le site, partie boutique. غادي ندخلوا l'article. عندنا الميم quantité 980. حنا دزنا بهاد البارتي جوست باش يبان لينا انهم راه لي ميم كونتيتي كاينين ومن بعد لاشا يبان لينا الفرق. من بعد ما سالينا الكونسلطاسيون ديال ستوك دابا غادي ندوزو للكونسلطاسيون ديال لي كوموند باش يبان لنا انه ما عندنا حتى كوموند بور لو مومون. من بعد ما سالينا الكونسلطاسيون سوا ديال لي كونتيتي اولا ديال لي كوموند دابا غادي ندوزو لاشا او نيفو ديال السيت. غادي نمشيو نشوفوا الميم ارتيكل Acer V7 عادي كتكون لاشا بحال كاع لي سيت اننا اجوتي او بانيي ابري لي زيتاب راهما باينين. دابا كيتعطانا الديتاي ديال الكوموند ديالنا كنفيريفيو الديتاي لي كوموند وهادشي كامل. ابري كندوزو للجيستيون كوميرسيال كنشوفوا الكوموند غادي تبان لينا الكوموند ديالنا بلي ميم دوني اللي دخلنا قبل. ابري غادي نرجعوا نمشيو نكونسلطيو الكونتيتي. غنكونسلطيو الكونتيتي دابا غادي تبان لينا انها قبل كانت 980. ابري ان كوموند ديال 5 ديال لي زارتيكل بقات عندنا 975. اذا هنا اون فوا دازت الكوموند تبدل الستوك، يعني اوتوماتيكمون ما خداش بزاف ديال الوقت اللي غادي يدير لنا الديكالاج في لو ستوك ديالنا. دابا غنرجعوا للسيت غنمشيو للبوتيك غندخلوا للميم ارتيكل. هنا عاوتاني تبدلات الكونتيتي، يعني اوتوماتيكمون ابري جوست ان الكوموند تكون فاليدي الكوموند او نيفو ديال لو سيت كيكون شونجمون ديال شونجمون ديال الكونتيتي سوا او نيفو ديال جيستيون كوميرسيال او بيان او نيفو ديال الكونتيتي اللي عندنا في السيت. Après la validation de la commande au niveau du site, d'abord غادي ندوزو للجيستيون كوميرسيال. غادي نلقاو الكوموند ديالنا. اول حاجه غادي نديروها هي غادي نكروشيو. ابري غادي نكليكيو على البوطون سينكرونيزي. ابري غادي ندوزو للبارتي فونت دوكيمون كوموند. هنا غادي تعطينا الكوموند ديالنا. اول ما كتبان لنا الكوموند ديالنا غادي نشوفوا الديتاي. ابري غادي يبقى لنا لو شوا ديال اننا ترانسفيري فيغ بي ال فاكتور كلكو سوا الدوكيمون اللي طالب منا الكليون ديالنا. من بعد ما دوزنا الكوموند الاولى دابا غادي ندوزو للدوزيام كوموند، مي هذه غادي تكون بور لي غروسيست. اول حاجه غادي نديروها غادي نكونسلتيو ستوك. غادي ناخذوا دي زيكزامبل. هاد المره غادي ناخذوا دي زارتيكل اللي هما مختلفين. نبداو باول ارتيكل اللي هي ازوس. كيف كنشوفوا عندنا في ستوك 98 يونيتي. غندوزو الارتيكل الثانيه كلافيي لوجيتيك عندنا 1000 في ستوك. الارتيكل الثالثه حتى هي عندنا فيها 1000. ابري سالينا الكونسلطاسيون كيف شفنا قبل غادي ندوزو كيف شفنا قبل. ابري الكونسلطاسيون غادي نشوفوا الكونسلطاسيون ديال لي كوموند مي ديجا حنا شفناها. دابا غادي ندوزو لبور فير لاشا. لاشا ديالنا دابا غادي تكون سامبل عادي بحال كيف شفنا قبل، غير هما دابا غادي يكونوا عندك دي زارتيكل اللي هما مختلفين. غيبقاو شاك فوا كندوزوهم في البانيي ديالنا ولي كونتيتي غادي يكونوا كبار. ابري ما دوزنا الكوموند ديالنا كيف قلنا غادي يبان لنا لي كونتيتي مختلفين. لي كونتيتي هنايا طالعين على الكوموند اللي كانت قبل. ها عندنا دابا كيبان لكم الديتاي ديال الكوموند. ابري غندوزو للجيستيون كوميرسيال.
غادي نمشيو باش نشوفو نكونسلطيو الكوموند ديالنا. بالنسبه لينا الكوموند ديالنا غندوزو لي ميم زيتاب. اول حاجه غادي نكوشيو الكوموند. Après, on clique sur le bouton synchroniser. غادي ندوزو logiciel gestion commerciale, partie vente, document et commande. غادي تبان لينا الكوموند ديالنا بلي ميم كونتيتي لي ميم بري. ابري هنا غادي يبقى لنا لو شوا كيف قلنا قبل دو ترانسفيري فيغ اي دوكيمون بغينا. دابا غادي نرجعو للستوك. نرجع للستوك باش يبان لنا الفرق اللي وقع في لي كونتيتي. كيف كنشوفوا هذا هو البروبليم اللي كيكون في اغلبيه ديال لي سيت، انهم ما كتكونش واحد ليزون اللي هي اوتوماتيك وفي لو ميم طون. يعني اون فوا كدوز لينا الكوموند في لو سيت البارتي سيت ويب كيكون عندنا واحد التغيير في لي كونتيتي باش يبان لينا باش ما يكونش عندنا واحد الديكالاج في الستوك، سواء او نيفو ديال لو سيت سواء او نيفو ديال اللوجيسيال عندنا حنايا هنا. حيت اغلبيه ديال لي سيت كيكون هذا البروبليم، كدوز الكوموند ديجا واحد الكوموند باغ سيت دازت واللي تي فاليدي وكيكون باقي الديكالاج ولا باقي باللور باقي الستوك، يعني باقي شاد الميم كونتيتي. ممكن تجيك واحد الكوموند اللي هي سور بلاس يعني دوز هذيك الكوموند ويوقع البروبليم ان عندك واحد ديكالاج ستوك، ما يقدكش هذيك الكونتيتي ولا هذاك السيد الاخر انه تكون عنده ليفريزون وما تقدرش يتليفري ليه. هذا هو البروبليم اللي كاين. حنا حاولنا نتفاداو هذا البروبليم في السيت ديالنا. ولا احتاجيتو دي انفورماسيون اكثر مرحبا بكم، عيطوا لنا في اي وقت. اي ميرسي بور فوتر باسيونس.